يا سلام الله على بها البهية العروس البارعة في الجمال، العجوز تعود فيها صبية ميزة من ربنا ذي الجلال. أبها قبلة السياحة في مملكتنا الغالية جعلت للمكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها فرصة دعوية كبيرة يقدم فيها البرامج المتنوعة لجميع شرائح المجتمع، وذلك من خلال مسيرته التي تزيد على ربع قرن من العطاء، قام خلالها بواجب الدعوة إلى الله على علم وبصيرة تحت إشراف فرع وزارة الشؤون الإسلامية والأوقاف والدعوة والإرشاد بمنطقة عسير، وبرعاية مستمرة من صاحب السمو الملكي الأمير فيصل بن خالد أمير منطقة عسير. فكان من أبرز مناشطه أولاً الدروس والمحاضرات. يحرص المكتب على استقطاب أهل العلم من داخل المنطقة وخارجها لتوجيه الناس وإرشادهم لما فيه خيري الدنيا والآخرة، من خلال المحاضرات العامة والدروس العلمية المستمرة، والتي يصل عددها قرابة 100 محاضرة شهرية، تتنوع موضوعاتها لتفيد الرجال والنساء والجاليات، وتتعدد أماكنها لتغطي مدينة أبها وضواحيها. ثانياً برامج التأهيل والبناء، وهي البرامج التي تعنى بالتنشئة العلمية والتربوية للمستفيدين من طلاب العلم والدعاة والداعيات، وذلك من خلال برنامج تأصيل العلمي، والذي تقوم فكرته على تقديم برنامج علمي تأصيلي لطلاب وطالبات العلم يسهم في تنمية الجوانب الشخصية والمهارية التي يحتاجها طالب العلم، وينفذ من خلال خطة تعليمية تربوية تستغرق عامين دراسيين. وقد تميز البرنامج بجمعه بين التأصيل الشرعي وأساليب واستراتيجيات التعلم الحديثة على أيدي نخبة من الأكاديميين المؤهلين. وحرصا من المكتب على تنمية دور المرأة في المجتمع، فقد جاء برنامج تأهيل الداعيات ليسد ثغرا في مجال الدعوة النسائية، والذي بني وفق معايير عالية في أدائه ليحقق جودة في مخرجاته، حيث حصل على جائزة السبيع للتميز في العمل الخيري. وفي هذا البرنامج تم تأهيل ما يقارب من 180 داعية. وقد حقق البرنامج نجاحا دفع المكتب لتأسيس بيت خبرة لبرنامج تأهيل الداعيات، كما تم تأهيل الدعاة من مختلف الجنسيات من خلال برنامج سفراء العقيدة، والذي يهتم بالتأهيل العلمي والدعوي ليكونوا مشعل نور عند عودتهم إلى بلادهم، فيحملوا معهم نور التوحيد وصفاء العقيدة. ثالثاً برامج التدريب والتطوير. حرص المكتب على تقديم دورات تدريبية وتطويرية لمنسوبيه من الموظفين والمتطوعين والدعاة ونحوهم، سعياً لتجويد العمل وتحسينه. كما قدم دورات جماهيرية للمهتمين بدعوة غير المسلمين، كدورة طرق وضوابط دعوة غير المسلمين للإسلام، والتي تهدف لتأهيل الدعاة والمهتمين بدعوة غير المسلمين لمعرفة عقلية المدعو وطرق التأثير عليه. ويشارك في هذه الدورة قامات علمية ودعوية عالمية. رابعاً القوافل الدعوية والملتقيات العامة. جاءت فكرة الجولات الدعوية لتحقق هدي النبي صلى الله عليه وسلم في الوصول للناس من خلال مجالسهم ومنتدياتهم، فكانت فكرة القوافل الدعوية المخصصة لفئة الشباب لتقوم بتوجيههم وإرشادهم والأخذ بأيديهم إلى ما فيه خيرهم، حيث كان لها الأثر الكبير في تعديل سلوكهم وحمايتهم من الأفكار الضالة والمنحرفة. وفي جانب آخر، وتحقيقا لدعوة غير المسلمين للإسلام
وتصحيحا لعقيدة القادمين لهذه البلاد المباركة، تنطلق قوافل الدعاة من مختلف اللغات والجنسيات لتصل إلى الشركات والمؤسسات وتقوم بواجب الدعوة إلى الله تعالى من خلال اللقاءات والدروس المقدمة للوافدين في أماكن عملهم وسكنهم، مما كان لها الأثر البالغ ولله الحمد في إسلام ما يقارب من 6,000 شخص خلال مسيرة المكتب الدعوية. كما يحرص المكتب على الاقتراب بمناشطه من الناس من خلال ملتقيات الأحياء والقرى النائية التي لها الأثر في تعزيز التواصل الاجتماعي بين الناس، إضافة إلى تخصيص ملتقيات تهتم بالنخب المجتمعية وملتقيات تخص المرأة والأسرة. خامساً، برامج الشباب. ينفذ المكتب العديد من الفعاليات والبرامج المتنوعة لفئة الشباب، ومنها برنامج تعزيز القيم الإسلامية للشباب، وذلك من خلال برنامج بنات المعالي، وبرنامج فضاءات للأشبال، والذي يقدم من خلالهما الكثير من القيم والمهارات التي تسهم في بناء الشخصية المتزنة للشاب. كما يحرص المكتب على تحقيق البيئة الآمنة للفتاة وتعزيز القيم الإسلامية والأسرية لديها في أجواء مميزة وتحت إشراف كوكبة من التربويات، إضافة إلى الملتقيات الشبابية العامة التي تهدف لتحقيق التواصل الدعوي مع أكبر عدد ممكن من الشباب. سادساً، البرامج السياحية الدعوية، سعياً لخدمة المصطافين والمقيمين ودفعاً لعجلة التنشيط السياحي بمنطقة عسير. يشارك المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها بفعاليات متعددة، ومن أهمها خيمة أبها السياحية الدعوية، والتي أصبحت شامة في جبين البرامج السياحية الصيفية، حيث يقصدها الآلاف من أهل المنطقة وزوارها، فأصبحت بحق ملاذاً للأسرة لتقضي من خلالها أروع الأوقات وأمتعها بين عشرات المناشط المتنوعة. كما ترتبط بالخيمة عدة خيام موزعة على المنتزهات ومواقع تجمع الشباب. سابعاً، البرامج الدعوية المتنوعة. ينفذ المكتب العشرات من البرامج المتنوعة، ومن أبرزها المسابقات الأسرية المتنوعة، برنامج المعايدة، وبرنامج كسوة الشتاء، وبرنامج إفطار الصائم والدروس المصاحبة له. كما ينظم المباريات والألعاب الرياضية المختلفة. كما قدم المكتب آلاف الهدايا الدعوية التي تتضمن مصاحفاً وكتباً وأقراصاً صوتية تعليمية، وهدية للمسلم الجديد، وكذلك الحقيبة الدعوية للمسافر والزائر، وتوزيع ترجمات القرآن وهدية المصطاف وغيرها الكثير. هذا غيض من فيض من برامج هذا المكتب المبارك، والذي يعمل تحت مظلته المئات من المتطوعين والمتطوعات ليكتمل بهم البناء وتحيا أبها هنية برجالها ونسائها الذين سخروا أنفسهم وأوقاتهم في رضا ربهم.